حسرة بدليل عليك، حسرة بدليل عليك، طقت بالضلوع نار بقصب ومنين ما تاكل الجوع. ودلين الجرف، دلين الجرف واعذرها لو تختاض، شفت مستحاتك لو عطش مرها. انت اش تعتقد شظن عجيب الماي حتى تريد تعذر كل من يكرها؟ ترى المحتاج ماي الجربة مو عباس، بس عباس راد الجربة يذكرها. وصفق خلي صوت جفوفك يصيح، اختنق صوت الضمير من الحناجر، ولا تزرع حياء بقصة ابليس. زرعناهن قبل صارن مقابر، بفيهم لا تنام وتغمض العين، ولا ترجى الصبح بعيون باكر. ترى الخلة على باله يهابل سيوف، باكر يصغر بعين الخناجر. عابس والعساكر صفت صفوف، ما هابوا تحداها العساكر. وبالك لا تهم للموت وتخاف، وأمن دافي أحضان السواتر. انتظروني قريبا على برنامج لقاء المشاعر، أنا وأخوكم الأستاذ نسيم الخليفاوي.